وفي نشرة إنذارية تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية اليوم نزول زخات مطرية رعدية محليا بمقاييس ما بين 15 و 30 ملم من الثالثة من بعد زوال اليوم إلى 11 مساء بكل من اليوسفية، رحمنا، قلعة سراغنا، شيشة، وسطات، خريبكة، بن سليمان والفقيه بن صالح. كما تتوقع الأرصاد الجوية سقوطات ثلجية في المرتفعات التي تتجاوز 1800 متر بمقاييس ما بين 5 و 35 سنتيمترا بكل من أزلال، تنغير، الحوز، ورزازات، وميدلت، وتارودنت، وأيضا بني ملال وإفران.